اقول لك سووا هاي من هاي شلون؟ بابي اكزيما، بدات اكزيما. ترى خليناها منا نظل تقلقل رقاصه. لكيكم حرنا به من 12 لهسه، حال حال حزورة، قاعد تنقلب ولا ما انقلب؟ من الصبح لهسه نايمين عليه. لا ما في. هن واقيات، اي هاي. انت جاي تسوي هاي غير على مود الطين؟ لا، انا جاي طبلك جفت 9 مرات. حجي، انا اول مرة شفت تايرات سيارات مربعه. شنو هو؟ عندنا هذا الفيتر، المهم سيارة بس يضوي. هذا وينكم فيتر عظام. عظام مقرع العمام. هاي شغله دفعه. قال حسين 6 مرات، قال الله حد، يلا تاخذ سلف. إيه، هاي فلشناها، نريد نكبرها، نريد نرممها. نطلع لها لحية. جاي نشد الجناحات حتى تطير. هي كانت راح للسمكري، قال له بيش الدعاميه؟ قال له ب 65، قال له بس حرك لي اياها، الباقي عليه. السمكر ما قصر، شالها بدفره، طببها جوا. نروح اشوف لكم عجله تفرفر فيكم، يلا طقوني. لا، المهم عجله هي. اي لا حج، عجله.